السلام عليكم ورحمة الله. إخواني الكرام، قبل بداية مباراة الجزائر وغينيا الاستوائية في ملعب الأمير مولاي حسن بالرباط، جاو اللاعبين والمعد البدني وال staff، كل شيء جا بعد ما لقاو شي حفيره صغيرة في ارضية الملعب. هاد الحفيره غادي يديروا عليها شكاية للكاف. وكيف كتعرفوا جميعا، ففي المباراة الاولى اللي لعبتها الجزائر ضد السودان كانت تلاح واحد المقطع ديال محرز كيقلب في ارضية الملعب. من هنا تعرف العقلية ديال هاد الناس شنو فيها. ونزيدك هادي، عرفتي علاش الجزائر ما خاصهاش توصل للمربع الذهبي؟ تخيل معايا الا وصلات شنو غادي تشوف. اولا لابد من شي تصرفات غير لائقة غادي نشوفوها، هذه ما تسول عليها حتى واحد، حطها في السطر الاول. وثانيا لان ما سبق عارفين المسؤولين المغاربة، فبواحد النسبة كبيرة مسؤولين كبار ما غاديش يحضروا يوم التتويج تفاديا لاي احراج. هادشي ما نقبلوش انا بعدا، واعتقد جازما انكم كاملين ما غاديينش تقبلوا تشوفوا بحال هذا المنظر. الجاي ما سكتهم الى وصلوا المربع الذهبي، اما الى فازوا الكاس خلاص.